الحب نصيب، فراق قرار، وجود شخص في حياتك نصيب، انك تحتفظ بيه قرار، صدفة، بس كانت صدفة حلوة قوي. تحس ان ربنا خد منك كل حاجة، كل حاجة، واداك حاجة واحدة بس، حاجة واحدة متجمع فيها كل الحاجات الحلوة. وفي وقت معين حسيت نفسك من المحظوظين اللي لقوا الحب خلاص، ومش هيعيشوا طول عمرهم يدوروا عليه، لحد ما تيجي اللحظة الحاسمة، القرار. هو انت فعلا حبيتني؟ هو انت حبيتني فعلا عشان تقرر اني ابقى في حياتك ولا لأ؟ هو انت وقفت قدام الناس والعالم وكل حد يعرفك عشان انا افضل في حياتك ولا لا؟ انا بقى عملت كل ده علشانك، عملت كل ده علشانك، عشان وجود شخص في حياتك ده بيكون نصيب، وانك تحتفظ بيه ده قرار. احنا لا نملك النصيب، لكننا نملك القرار.